فاش كتزوجي وانتي صغيرة؟ لؤي اهبط من الشجرة ماك غادي تطيح. اسلام اسلام طلق ديك التلفازة طلق ديك التلفازة غتخسرها. ويلي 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 صافي ها انت طيحتيها صافي هادشي اللي بغيتي بقيتي كطير امك تطيحتي انا غير الباش غادي يشهموني. سؤال اجي هزي خوك دي الطواليت بغا يدير بيبي. ويلي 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 ها هو دارها في الزربية صافي لامك هادشي اللي بغيتي صافي انت البعلوك درتيها في الزربية والله لامك لا بقات فيك عبلاتي. لا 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 صافي صافي ما تبكيش ما تبكيش ما تبكيش شوف عي كمل ديرها حتى فوق الطلامب ماشي مشكل مزيان برافو ولدي دارها فوق الزربية برافو يلا اسكت يلا صافي ما تبكيش ما تبكيش. نعمان نعمان عطي لخوك يشرب عطي لخوك يشرب انا جاي عطيه يشرب. نعم بغى يشرب جافيل يلا عاكب له شويه في الكاس عهنيونا. بغى يشعل العافيه في الطلامب ها خليه ماشي مشكل ماشي صوخ كعطيه بريكا. سمحينا ماما جينا على غفله والله صدعناك معانا ماشي مشكل عقولي لي خلاص شنو كاين وجمعي براسك وسيري بحال او الناس والدين الولاد وتي والده الجنون هبط انت من الخاميه هبط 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 اي عيني كنكشري باك الخاميه. قولي لي بعد علاش جيتي؟ والو ماما جيت عين نقول لك واحد الخبار زوينه بزاف عرفتي انا فرحانه كثر ما تصوري. يلا قولي لي شنو كاين خلاص هبط هبط طلق انت من الدريه طلق طلق من الدريه عشيه على امك طلق حي حي ولي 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 حط كاس حط الكاس. شكون اللي عم ضرب هذا ولا هذا؟ لا لا الدريه غاليه على الكاس هبط الله الحرام هبط هبط تقادوا لي الصنادل هبط من الدريه. قولي لي خلاص فرحيني معاك واخا ماما يلا مستعده صافي انا طلقت من داك مسخوط الوالدين صافي تهنيت منه في مره. ويلي ما امك جابوك جال السيد كان كيعاملك مزيان علاش طلقتو بعدا؟ راه هو اللي جبتني يا ماما كنت شريت واحد الشيبس كتعجبني من الحانوت وحطيتها فوق الثلاجه وخرجت من اللي جيت ما لقيتهاش. اييه كملي اي رجلي شنو درتي من بعد؟ من بعد عرفت هو اللي غادي يكون كلاها مشيت وانا نشنق عليه قلت له فين هي الشيبس ديالي اللي كنت حاطه فوق الثلاجه. قال لي والله ما كليتها انا ما تيقتوش وانا شد واحد المقله كانت في يدي او انا نضربو بها الراس صافي طاح غيب وعيط للبوليس وطلقوني منه ماما صافي دابا هو باقي مغيب هو باقي ما عارف حتى شي حاجه. ويلي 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 على المقمله لا صافي انت امك تسطيتي هي قلت لك في الاول قبل ما تتزوجي صبري مع راجلك وما تدابزيش معاه على ابسط حاجه وهذيك التشيبسه ماما كانت كتعجبني بزاف واصلا انا ماما الزواج ما عجبنيش انا في الاول تزوجت به غير باش نجرب واش الزواج زوين ولا خايب صافي طلع خايبه ماما والله ما فيه بيت شاف او واش انا نهار وما طال هو جالس كيتوحم عليا كلمه الحامله او انا ما كنتش كنعرف نطيب حتى راسي الغدا دابا كيساينوني انا نطيب ليهم او بزاف واك عارفه يا ماما انا تنعرف نطيب غير اندوم. ويلي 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 اش غادي نقول للناس دابا انا اش غادي نقول للناس وهاد الولاد مساكن هاد الملائكه اش غادي ديري فيهم حيد من تما حيد حيد انت جالس كتقص لي في السداده اي راسي واخا على امك واخا اش غادي ديري في هاد الملائكه مساكن الولاد غادي نقسمهم انا وياها ماما فهمتي هو ياخذ شويه وانا غادي ناخذ شويه. لا عرفتي شنو غادي ندير غادي نخليهم يكبروا عشي شويه وعنفرقهم على الخيريات فهمتي غنعطيهم دوك الجمعيات ديال رفق بالحيوان كل جمعيه نعطيهم جوج ثلاثه فهمتي كل جمعيه نعطيهم شويه وصافي ديك الساعه غنبقى بوحدي غنبقى ديال راسي يا ماما غنبقى نفيق كيف ما كنت كنفيق شحال هادي غنبقى نفيق حتى الجوج ونبقى ناكل اللي بغيت فهمتي غنولي بوحدي. ويلي ويلي على المقمله حتى قلت راكي تزوجتي ودرتي عقلك ساعه انت سوقك خاوي. لا خليني اختي انت اللي سوقك عامر انا صافي عييت ماما ما قدرتش نصبر عييت واش الولد ما بقيتش كنلقى حتى باش نشري ليه ليكوس والحليب ولا فيما ولاه يديرها ليكوس ما لقيتش باش نشريالو واش تبغي ماما تشوفي بنتك بحال هكا ولكن راه كيعطيك ديما باش تشري الحليب وليكوش ولي ولي داخل ليا بالحفه عطيني شي حاجه نشير بها خلاص عطيني صافي صافي هو بسطامي فيه شي سوانت وشي دبالج انا غادي ندمغ المدير اي طيح الم قلت لك راه كيعطيك ديما اش كيعطيني تعطالي في قلبه هذيك جوج دريال عاي خليها عنده بلا ما يعطيها ليا مال امك كتكذبي مالك يا كيعطيك هذيك النهار قدامي عطاك 500 درهم قالك ها باش تشري لي كوش والحليب فين درتيها؟ هذيك 500 درهم شريتها ماما ماكياج وشيبسات واصلا ما خصنيش نبقى ندير له لي كوش لحقاش كطيبو مسكين من التحت لي كوش ما مزياناش له وحتى الحليب
ما خصوش يكثر منه باش ما يطلعش غليظ بزاف. ويلي ويلي ايه هالايام انا فاش كنت قدك كنت كنحيدها من اللحمي ونعطيها لولادي باش ما تنقصهم حتى شي حاجه. كنت كنبقى انا بالجوع باش نتوما تشبعوا وتكونوا بخير. وانت دابا باغا تخلي على ولادك؟ دابا قولي لي هاد الملائكه مساكن فين غادي ديهم؟ دابا غير تخيلي الدار خاويه بلا بيهم، هادو ما عمرت الدار. وصافي ماما باكا جبتي لي البكيه. ويلي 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 الباهوش خدا لي التشيبس ديالي. اجي بعدا انت الاول غادي نديك دابا الخيريه. جي له وانت اجي نعس الشيطان.